مساء الخيرات يا حلوين، bonsoir، كيفكن؟ شو اخباركن؟ شو عاملين اليوم؟ شو عندكن اسئله؟ اكتبولي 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 اكتبولي، حبوني، حضروا لي حالكم جماعة ال VIP. والله محضرت لكم قصص اليوم. اليوم كنت بموضوع ال VIP، لهيك تحمسوا عن جد، نصيحة تحمسوا. جاهزين نبدا جلستنا مع بعض؟ مثل ما حكيت لجماعة ال VIP، اليوم ابتديت خطوة بخصوصكم. باليومين اللي جايين رح تشوفوا عن شو عم احكي، بعلن عنها رسميا. اليوم رح نتداول على البيتكوين. يلا نبدا مع بعض. هلا صار فينا نبدا جلستنا، نشوف نتيجتها سوا، وبعدين رح ننتقل لفعاليتنا. اليوم محتارة بين فعاليتين رح اعملهم، بس غالبا رح نختار شخص يعمل 3 صفقات بحسابي بقيمة 50 دولار. اذا ربحون رح ياخذ ارباح مباشرة، بنبعث له اياها على الخاص. هون كتير ممتعة، تخيل هيدي ممتعة اكثر. وبعدين اذا كنتوا كتار وبعدكم كلاتكم موجودين، بنعمل فعالية تانية تبع ال VIP. مثل ما شايفين هي حسابي ال Pocket Option، العملة بيتكوين OTC وارد نغيرها. الوقت هو 5 ثواني، ال amount 300 كمان وارد نغيرها. عنا 36,000 بحسابنا. رح نعتمد على 3 مؤشرات بسيطين هنن ال RSI، ال MACD، وال moving average. رح نعمل هلا scalping، بيجي ب time frame قصير من 5 ثواني لدقيقة. إذا عندكم هلا أي أسئلة اكتبوا لي إياها، أسئلة عن المؤشرات اكتبوا لي شو ما بدكم أنا بجاوبكم. نعمل opening، okay حنخسرها كبداية، بعد حنعمل opening. ابتديت انا والله يبدو منا easy، مع انه ثلاثتهم عم بيقولوا، بعدني مصرة. وارد شوي نخسر كبداية مثل العادة لحتى نعرف ال system يلي عم يتحرك فيه ال market، بعدين بنبلش نطلع بالنتائج الحلوة. شوفوا ما شاء الله صار عنا خط رابع هون بال RSI، wow، يعني بعد زمان ما شفنا هالمنظر هذا. خلونا هون نشوف حيصير breakout؟ لا، ننطر شمعة بعد. okay كسر عنا، بعد ننطر شمعة. ال MACD بيورجينا الترند العام تبع السوق، لهيك خلونا ننطر. اليوم حيكون عندكم فرصة انتو كمان تشاركوا بالجلسة، تورجونا شطارتكم بالتداول، تتداولوا live. حتى تعرفوا انه منه سهل، والله منه سهل. شوفوا اللي عاملينهم لحد هلا. اول شي خسرنا واحدة تنتين، صفقتين خسرناهن، اول تنتين عملناهم، بعدين واحدة تنتين ثلاثة أربعة ربحناهن، وواحدة خسرناهم. MACD بعده متردد، لهيك بدنا ننطر شوي. فينا نقول انه الاتجاه العام، الترند العام هلا صار sell. oops، كمان هيدي حنخسرها مرة تانية. بنكون قربنا نسكر اول target، طلعوا بلش التردد حبيبي بيتكوين، لانه بلش ينخفض. لاحظتوا كان تاني واحد انخفض. شفتوا على ثانية. حنرفع ال amount. امبارح كان جلستنا لذيذة خفيفة، خلصنا بسرعة. اليوم يبدو رح نعاني شويتين. مرة تانية على جزء من الثانية بلش يقلب الترند. شوفوا آخر صفقات عملناها، ابتدينا منيح، بعدين كنا هون قربنا نسكر ال target. لا مرة تانية. مين عم يطرقني عين فيكم؟ اعترفوا، يلا اعترفوا. ما عاد رح استعجل، أنا كتير مستعجلة، بضل مستعجلة. حنعلي 500، حننطر breakout وندخل، ما رح نعمل شي هون. شوفوا آخر شي عملناه، كنا كتير قريبين، لهيك دائما أجلنا المباركات لبعد ما نخلص. بدنا نعاكس الترند. هلا فهمت شو بدنا نعمل، بدنا نعاكسه. عم امشي مع الترند، إذا لاحظتوا عم أعمل opening، عم نخسر، طبيعي طبعا، هذا الشي عادي وطبيعي جدا. على ثانية انتو لاحظتوا؟ شفتوا؟ بنصحك تطلعي من السوق متذبذب. ليش؟ اكيد حنتداول، يعني اكيد حنتداول بقى، حننطر. يلا نكفي مع بعض. شفتوا اللحظة اللي عم ادخل فيها قد إيه صرنا خسرانين لحد هلا؟ 3000. تقريبا 3000. يا ترى فينا نرجعهم؟ فينا نرجعهم اليوم ونسكر target جديد ولا لا؟ اليوم حيكون مش هيك، هلا ببين معنا. طبعا ما ننسى انه نحن عم نتداول ب amount كبيرة اللي هي 500، فالخسارة رح تكون ضعف وكمان الربح حيكون ضعف. رح نصير نعمل opening بنص الشمعة، عملناه بأول down. ننطر شوي ورجعنا هون، رجعنا ال 3000 اللي خسرناها حاليا. okay خسرناها. شوفوا الصفقات اللي عملناها، عملنا واحدة، تنتين، ثلاثة، أربعة، واحدة، تنتين، ثلاثة، أربعة، خمس صفقات ورا بعض ربحناهم، هن اللي خلونا رجعنا 3000 اللي خسرناهم. يعني اليوم نحن ما حنكون طالعين ب target 2000، لا طالعين ب target 5000، بس صرنا نحاول نعمل opening بنص الشمعة، ما بقى بأولتها. شفتوا؟ بس لاني عملتها هون باخرتها فورا كسر. غير نحاول نعمل opening بالنص. شوف التردد هون MACD منه. انا بتداول حسب يعني نظرتي الشخصية للموضوع، بقى بتختلف تقييمكم انتو بجوز يختلف عني، بس مثل ما انا قيمت لاحظت الثغرة يلي لازم استغلها وكيف عوض لحتى سكرت اول 3000 مرة تانية، يعني عوضت اللي خسرتهم. okay هون ما حنعمل شيء، بس يكون ال RSI عند ال 50 ما تعملوا شيء. هلا بدنا نشوف شطارتكم انتو رح تتداولوا، بدنا حدا منكم يسكرهم ثلاث trades مع بعض. سكرنا اول 1000 ك target. مرة تانية سكرناها، سكرنا ال target تبعنا اللي هو 2000. يلا تصفير، يلا بدي اشوف تصفير وزغرطة، يعني بيعرف يزلغط يزلغط لنا. شوفوا هيدي هدول الخمس صفقات ورا بعض هن خلونا سكرنا اول 3000 عملناهم، وهدول يلي خلونا سكرنا عنا واحدة تنتين خسرنا، واحدة تنتين ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، ثمان صفقات ورا بعض خسرنا منهم وحدة. هدول يلي خلونا كلياتهم ب amount هي $500 للصفقة. سكرنا ال target تبعنا اللي هو 2000. Yay! هلا صار فينا ننبسط، هلا صار فينا ننبسط. يعني شفتوا اول شي خسرنا 3000، 3000، يعني انا طلع هيك انه رفعنا ال amount وحاولنا نعوض، يعني بسبب كل واحد عنده نظرة وتقييم مختلف، بس انا كان رأيي الشخصي اني كان لازم اللي كنت عم اعمله، كنت عم اعمل opening باول الشمعة، وكنت عم اعمل opening باول الشمعة وعم امشي مع الترند. فاذا لاحظتوا كان الترند تبعنا عم بيعاكس، لهيك صرت بفضل اني اعمل opening بنص الشمعة وشوف راقب المؤشرات يلي بال RSI وال MACD اذا متوافقين معه بعمل opening. هيدا التفصيل الصغير يعني ما غير العملة، بس التفصيل الصغير هو اللي عمل معنا. Thank you، شكرا يا حلوين. كمية المسجات مو عادية، بحبكم والله بحبكم. Thank you لإلكم كلياتكم. اكيد صعب، 5 ثواني صعب، ال scalping منه سهل، بس على فكرة 3/4 متابعيني لما هلا بنعطيهم فرصة هلا شوفوا بس نعمل فعالية بقول لهم بتحبوا تغيروا الوقت، بيقولوا لي لا بدنا اياه 5 ثواني، كلهم بحبوا ال scalping. صاروا pros حتى. Okay طالما هلا كتار انضموا معنا لحتى يشوفوا شو صار معنا بالجلسة. هيك حققنا اخر الصفقات يلي هن خلونا سكرنا ال target تبعنا اللي هو ال2000، طلعنا ب2000 مع plus يعني مع زيادة. اول شي ابتدينا بصفقات، خسرناهم، عملنا تنتين خسرناهم، بعدين هون ربحنا، قربنا نسكر كنا ال target تبعنا، بلشنا هون نخسر مرة تانية، خسرنا هون $3000، وصلنا لخسارة بقيمة $3000، عوضناها بخمس صفقات ورا بعض، ضاعفنا ال amount وعملنا خمس صفقات ورا بعض، سكرنا فيهم فارق الخسارة يلي خسرناه اللي هون $3000، وبعدين عملنا هون 8 صفقات، 7 منهم ربحناهم كمان بقيمة 500، هنون يلي خلونا سكرنا ال target تبعنا اللي هو $2000. عم اعملكم ملخص صغير، عم شارككم ال history مشان تشوفوا، يعني مو اي شخص عنده القدرة انه يتداول اونلاين يكون في تقريبا 80 90 شخص عم يتابعوه، وفي منكم بيتداولوا، في كتار بيكون عندهم خبرة، فبتخيل تخيلوا الفيديو، يعني انتو شايفين كل حركة عم اعملها وكل هذا مبين قدامكم. لما كنت عم اخسر كنتوا عم تشوفوا، كمان لما فزت بتشوفوا من دون تغيير، كله قدام عيونكم live يعني. okay، عندنا احمد عم بيقول coach برودة اعصابك بدي اتعلمها، انحرق دمي على اول 2000 راحت. اجباري اجباري بده يكون اعصابنا حديد، نكون واثقين من حالنا، بنعرف. يعني انا شفت حالي خسرت 3000، بس انا okay قلت لكم رح نعرف كيف عم تكون الآلية، وين هي الثغرة، وبنعوضها فورا بأرض. سكرناها الثلاثة اللي خسرناها وسكرنا ال target تبعنا. خصوصا التداول ما بده يكون في عواطف بالموضوع، خلص نكون واقعيين، عنا استراتيجية عم ندير فيها المخاطر تبعنا. هلا صار فينا ننتقل لفعاليتنا لليوم. جاهزين؟ جاهزين؟ متحمسين؟ اكيد متحمسين، اكيد متحمسين. رح نختار شخص عشوائيا من ال group ال VIP من القائمة يلي حاطتها انا عندي، هلا بورجيكم اياها. يكون عندهم فرصة يعملوا 3 صفقات بحسابي بقيمة $50، ولازم تربحوني، ما تخسروني ارباحي. okay، اذا ربحتون الربح لإلكم، اذا خسرتون انتم مش خسرانين شيء. وبكل الاحوال يلي عملوا صفقات وخسروهم كلهم وكانوا من ال VIP ما طلعوا زعلانين وعوضناهم، يعني ربحناهم شيء. فرح نشوف اليوم مين سعيد الحظ. اهم شيء، اهم عناصر انه هذا الشخص ما يكون مشارك من قبل فيها للفعالية ويكون اونلاين، هي اهم شروط. يا عمري انتو، يا عمري يا حبيباتي. okay، يلا نشوف مع بعض. مثل ما شايفين هون عنا قائمة فيها اسماء الناس الموجودين بال group ال VIP كلياتهم. طبعا نحن هلا عملنا بسرعة، هلا بيقولوا لي انا اسمي مش شفته، كل الاسماء موجودة الموجودين بال group ال VIP كلهم محطوطين هون. هون عنا على عدد الارقام، انضموا معنا اكثر، صيروا كتار. نصيحة نصيحة انضموا، بكرة بكرة حنبدأ، لازم بكرة لحقوا حالكم، نصيحة. okay، لكل حابين يعرفوا شروط الانضمام لل group ال VIP اكتبوا لي هلا بعد ال live بجاوبكم. كتير بسيطين كتير، يعني وجعت راس. رح نشوف حدا يعني اسمه ما في 10 نفس الاسم، 112 مجد. okay، خلينا نشوف مجد اذا اونلاين، معناتها رح نبلش مع مجد. النت كتير سيء عندكم يا حبيباتي. يا عمري عشان تشوفوا الكياتة، الله يخلي لك اياها يا رب. حياتي. okay okay مجد، حظك حلو، فتحت بالوقت المناسب. عندك هلا الفرصة تعمل 3 صفقات بحسابي بقيمة $50. الوقت هو 5 ثواني. بتحب تغير الوقت ولا لا؟ okay، ما بده يغير الوقت. قلت لكم كل متابعيني صاروا بفضلوا ال scalping، ما بتصدقوني. المهم يا مجد، okay هلا رح اكتب لك انا buy or sell، ومجرد ما انت بعثت لي جواب انا فورا رح افتح trade. okay، عملنا buy. يلا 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 يلا، برافو عليك يا مجد. هي اول $46. ثاني وحدة buy or sell، كمان buy، يلا buy. okay، هيدي خسرناها، بسيطة ما في مشكلة، بعد لسه عنا صفقة ركز فيها يا مجد، كمان buy. okay، نعطي بعد محاولة لمجد. كلهم بدعموك بيقولوا لك يلا بعد محاولة، كله بيقول يلا محاولة تانية. عيون بنوتك الحلوة ما شاء الله عليها. buy or sell، يلا buy، يلا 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 قلبي قلبي، برافو عليك. وهيك عملنا آخر شي مثل ما شايفين، أعطينا بعد محاولة، كانوا 4 محاولات، ربح منهم صفقتين، خسر 2، معناتها المجموع 92. بعت لي عنوان محفظتك USDT BEP 20 يا مجد. إي أنا ما ورجيتكم، ما ورجيتكم، ما كنت مشاركة الشاشة، ما تواخذوني ما تواخذوني، نسيت حالي نسيت حالي، عم أعمل live لحالي أنا. عملنا صفقة بعد، عملنا لها opening، قلبت على آخر لحظة آخر ثانية وربحها مجد. فمن أصل 4 عملناهم، ربح منهم 2، طلبت منه هلا عنوان محفظته يبعت لي إياه، sorry. okay، ربحت 2 من أصل 4. okay، هي 92. ان شاء الله الف مبروك يا مجد، ان شاء الله بتعرفون اكثر واكثر. مبروك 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 مبروك. لازم تكون نسيتك هلا، فيك تعمل check. okay مشان تشوفوا. ان شاء الله الف مبروك، الف مبروك ان شاء الله، ان شاء الله يا مجد. امين امين. هيك كان live نا اليوم، عم نعطيكم فرصة تشاركوا تورجونا شطارتكم كيف تتداولوا. بشوفكم ب live بكرة إن شاء الله. بكرة إذا كان عندي وقت رح أعمل ليستة مشان giveaway نحضرها، تمام. بتمنى لكم أحلام سعيدة اللي رايحين يناموا، وسهرة حلوة للي رايحين يسهروا ويتسلوا. انتبهوا على حالكم وخلوا مزاجكم حلو ورايق. بشوفكم بكرة، bye bye.